يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم رح تكون من الوصفات الشهية والمطلوبة كمان. اليوم رح نعمل مع بعض ألذ وأطيب خبز برجر ممكن تعملوه في البيت، وإن شاء الله رح نعمله بطريقة مميزة وشهية. طبعا العجينة اليوم رح نعملها هي عجينة قطنية هشة. من مكوناتها الأساسية رح يكون عنا البطاطا. البطاطا هي بتعطي هشاشة للعجينة، بتعطي نعومة كمان، وبتعطيكم نتيجة غير شكل لخبز البرجر. إن شاء الله رح تحبوا الوصفة، تابعوها معي خطوة بخطوة وتعالوا نشوف طريقة العمل من قناة أطيب الوصفات. في البداية هون زي ما حكيت لكم رح نحتاج البطاطا. أنا استخدمت حبة كبيرة وحبة صغيرة، بالمقاس يساوي عندي حبتين بطاطا حجم وسط، قطعتهم مكعبات وهلا هون رح أسلقهم. بالنسبة للسلق هون أنا رح أسلقهم على البخار. أكيد ممكن تسلقوهم بالمي، بعد ما تسلقوهم بالمي لازم تصفوهم تماما من المي. هيك عندي البطاطا جهزت. بحطها بصحن بتركها على جنب حتى تبرد. الخطوة اللي بعديها هون رح أحضر للعجينة. بالنسبة للعجينة هون رح نحتاج كاس ونص من المي. طبعا لازم نستخدم الخلاط حتى تذوب مع البطاطا. طبعا المي عندي هون دافية. رح نحتاج أكيد البطاطا. زي ما حكيت لكم أنا هون تركتها تقريبا مدة 10 دقائق على جنب حتى تبرد. رح نحتاج الزبدة تقريبا 100 جرام من الزبدة. بيضة لازم تكون عندنا بدرجة حرارة الغرفة. بالإضافة إلى معلقة كبيرة من السكر، معلقة كبيرة من الخميرة، ورح نحتاج نص معلقة صغيرة من الكركم. عجينة البرجر اللي فيها البطاطا رح نحط معها الكركم. آخر إشي هون رح أحط معلقتين كبار من حليب البودرة. في حال مش متوفر عندكم ممكن تستخدموا الحليب السائل، بتحطوا كاس من الحليب السائل بدل كاس المي. هيك عندي صارت جاهزة. طبعا هون خفقتهم تقريبا مدة دقيقتين حتى تأكدت إنه البطاطا عندي ذابت تماما. بتركهم 5 دقائق حتى تفور عندي الخميرة. بعدين هون رح أنزل الطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج 6 كاسات من الطحين أخذت معي العجينة. في البداية حطيت 3 كاسات ونص. الكمية الباقية حطيتها على مراحل حسب حاجة العجين. رح نحتاج كمان هون معلقة كبيرة من البيكنج باودر، بالإضافة إلى معلقة صغيرة من الملح. بهيك عندي مكونات العجينة صارت جاهزة. هلا هون رح أبلش أعجن فيها. نستمر في العجن حتى تتشكل معنا عجينة متماسكة. طبعا عجينة البطاطا هي بتضلها تلزق، قد ما حطيتوا لها طحين بتضلها تلزق معكم. بس لازم ما تشدوها كثير في الطحين، العجينة لازم تضلها معكم طرية. بس أهم شيء إنكم تقدروا تشتغلوا فيها. آخر إشي بتلم العجينة بمعلقة كبيرة من الزيت النباتي، وبعديها بتتركوها ترتاح. بالنسبة للكاس استخدموا أي كاس متعدد الاستعمالات، بس المهم إنه يكون عندكم العيار بنفس الكاس. والطحين أكيد ممكن تستخدموا أي نوع طحين أنتم بدكم إياه. هيك العجينة عندي جاهزة. طبعا هذا القوام اللي أنا بدي إياه، عجينة طرية وبنقدر إنه نشتغل فيها. دهنت إيدي بشوي من الزيت. رح أشيل العجينة من الصحن وأحطها بصحن نظيف. طبعا الصحن كمان دهنته بكمية من الزيت النباتي. بنزل العجينة بغطيها بتركها ترتاح تقريبا مدة ساعة، بعديها بشتغل فيها. هيك عندي العجينة بعد ما ارتاحت ما شاء الله، عجينة هشة قطنية. طبعا حكيت لكم من البطاطا اللي احنا استخدمناها، من الزبدة ومن الحليب كمان. هون رح نحتاج كمية من الزيت النباتي. تقريبا هون أنا حطيت بالصحن معلقة كبيرة من الزيت النباتي. كل ما تشتغلوا خطوة استخدموا الزيت، كثير بيساعدكم بالتشكيل. هون دهنت إيدي بشوية من الزيت، وراح أطلع العجينة منه من الصحن وراح أبلش أقطع فيها. بالنسبة للتقطيع هون أنا تقريبا قطعتها 12 قطعة من العجين. بالكرات عملت عندي تقريبا 15 كرة. حجم الكرة كان عندي حجم وسط. ما شاء الله هي بتعمل كمية منيحة. أكيد ممكن تعملوا نص المقدار من العجينة زي ما بدكم. طبعا بناخد كل قطعة عجين بنشكلها على شكل كرة. في البداية طبعا هون بندهن ايدنا بشوية من الزيت وبنبلش وبنشكل بالعجين.
بالنسبة للصواني هون أنا فرشتها ورق زبدة. أكيد في حال مش متوفر عندكم ورق زبدة ادهنوا الصينية بكمية بسيطة من الزيت النباتي، بس أهم شيء إنه الصواني عندكم ما بتكون بتلزق. طبعا هون أنا راح أغطي الصواني، راح أتركهم يرتاحوا تقريبا مدة ساعة، بعديها راح أدخل الصواني الفرن. لازم عنا العجينة ترتاح قبل ما ندخلها الفرن، ولازم تغطوها حتى ما ينشف معكم الوجه. هيك عندي بعد ما ارتاحت تقريبا ساعة. هلا هون راح أدهن الوجه بالمي. طبعا المي اللي استخدمتها أنا هي مي باردة. أكيد ممكن تستخدموا خلطة التلميع اللي هي البيض والحليب والخل، بس هون المي يعني بتعطي الغرض اللي انتو بدكم إياه. طبعا هون رشيت شوي من السمسم الأبيض. وهلا هون راح أدخل الصواني الفرن. بالنسبة للفرن عنا راح يكون على درجة حرارة 200. الشوي راح يكون عنا من تحت. لما أشوفها إنها اتحمرت معي من تحت بشغل الشواية من فوق. المدة حسب فرنكم، يعني فرن عن فرن بيختلف، بس تقريبا أخذت مني من 20 ل 25 دقيقة. طبعا أول ما نطلعهم من الفرن بنغطيهم بقطعة قماش، بنتركهم شوي مدة 10 دقائق، بعدها بنقدمهم. ما شاء الله ما تتخيلوا، عجينة هشة قطنية، نتيجة أكثر من رائعة، وإن شاء الله إنكم رح تحبوا الوصفة. رح أحكي في حال حبيتوا تستخدموا نص المقدار. نص المقدار هو رح يكون عنا حبة بطاطا حجم وسط، 3/4 الكاسة من المي، رح نحتاج معلقة كبيرة من الخميرة، معلقة كبيرة من السكر، 50 جرام من الزبدة، وبالإضافة إلى الطحين هون رح يكون تقريبا من 3 كاسات لحد 3 كاسات ونص، طبعا حسب حاجة العجينة. وهي وصفتنا لليوم. بتمنى انها عجبتكم، بتمنى كمان انه الفيديو عجبكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوا لايك للفيديو لدعم الفيديو، الاشتراك بقناتي، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة، ويعطيكم الف عافية، وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طاشمان من اطيب الوصفات.